سلام البنات، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. ان شاء الله يعجبكم الفيديو نتاع اليوم. ما تنسوش البنات، اذا عجبكم فيديو like وتابونوا في la chaîne اذا اول مرة تفوتوا على القناة. قبل لا نبدا الفيديو راح نقول لكم زوج صوالح البنات. الاولى، مرحبا بكامل اللي انضموا للقناة، نقول لكم مرحبا بكم، نورتونا وشرفتونا، وهذه قناتكم، ان شاء الله تكونوا داعمين ليها وان شاء الله تستافدوا منها. وراني نحاول ندير القدر اللي نقدر عليه البنات باش ندير لكم كامل les vidéos اللي يعجبوكم ونحسهم يساعدوكم لو كان غير بشوية. ثاني حاجة، سمحوا لي على la voix تاعي البنات اللي دايرة كيما هكا، راني شوية مريضه. اكو تعرفوا la période تاع la grippe وهذا هو الوقت يعني تاعها. ما عليناش، ما نكثرش عليكم مرضي وكاع. المهم البنات، اليوم حبيت نبدل الفيديو شوية. رانا دائما في الروتينات والماكله وكل شيء. حبيت نبدل الفيديو نتاع اليوم ونشارك معاكم mes parfums favoris و déodorants اللي نبغيهم تاني هاد le moment، اللي نديرهم بزاف وراهم من المفضلات تاعي. راح نبداو البنات اول حاجة ب déodorant ومن بعد نولو les parfums. نبداو ب les déodorants البنات، راح نقول لكم les prix تاعهم وريحتهم كيفاش دايرة، ونبدو يعني من القليلة حتى للشابه كاع. مع انه صراحة البنات والله صدقوني غير هادو في خمسة كامل ريحتهم واو واو واو. نبدو اول حاجة البنات بهادي، هادي البنات تاع la marque Venus. كنت مرة وريتكم ال rose هذه، والله ماني عاقلة البنات اذا وريتها لكم ولا لا، mais هذه البنات ريحتها واو واو واو، روعه يا البنات. normalement دير 20 mille، mais ريحتها البنات شابه بزاف بزاف بزاف. يعني ننصحكم انكم تشروها، surtout البنات اللي ما يبغوش يديروا les parfums ولا هذه ريحتها شابه وصدقوني تقعد ريحتها top du top du top. هذه الاولى. deuxième نروحوا لهذه البنات. هذه صراحة البنات ال prix تاعها صدمه، و même ال parfum تاعها خلعتني بزاف، l'odeur تاعها vraiment واو. هذه البنات يعني انا شريتها غير هكا، شريتها باش نديرها غير في الدار، شريتها من الحوانت تاع dix mille البنات. انا قلت لكم نموت على هذوك الحوانت، déjà تلقاي فيهم les occasions بزاف. هذه البنات شريتها dix mille وما شفتش même pas، شميت ريحتها normal وديتها، ما حطيت لهاش كاع البال. mais البنات كي جيت للدار وبقيت نديرها قعدوا يقولوا لي كاملة كي دايرة Black Opium، وانا نقول لهم بلي مانيش دايرة Black Opium. non، راكي دايرة Black Opium. انا دائما نقول مانيش دايرة Black Opium، mais vraiment البنات شريتها dix mille، ريحتها كي شغل راكي دايرة Black Opium. même البنات ما تسحقوش انكم ديروا بارفان، صدقوني والله يا البنات ما تحتاجوا انكم ديروا بارفان. هذه ريحتها top البنات، قايمة بالواجب تاعها هكا البنات، صدقوني غير واو. ننصحكم انكم اذا لقيتوها البنات وتصادفتوها، surtout اذا لقيتوها ب dix mille، غير شروها البنات، والله ما تندموا عليها، ريحتها شابه بزاف بزاف. بالنسبة للبنات اللي يحبوا يديروا des captures، هايا للبنات هذه ال deuxième. نولو ال troisième البنات. صراحة بين troisième وال quatrième يعني البنات ما نقدرش نفرق ما بيناتهم بزاف. هذه البنات تاني ريحتها واو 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 البنات، واحد الريحة déjà البنات والله غير راني مغريبيه وراني نشم في الريحة تاعها top البنات، vraiment واو، شابه بزاف بزاف بزاف. يعني ننصحكم، هذه normalement Mancera، vraiment ريحتها البنات واو، ننصحكم انكم ديروها، يعني واو، ما عندي من زيد نقول فوقها انها واو، ريحتها شابه بزاف تقعد. يعني هاد les déodorants و les parfums اللي حنوريهم لكم البنات كامل يقعدوا ريحتهم top top top. يعني ننصحكم انكم تشرو هاد البنات. بالنسبة اللي كان يبغوا يشرو وما يعرفوش هذه البنات تاني واو، اذا حبيتوا تشرو شرو هذه البنات. اسمحوا لي البنات، هذه شابه بزاف بزاف البنات، روعه ريحتها top. نجو لهذه البنات ثاني، ياي ريحتها يا البنات واو، شابه بزاف بزاف بزاف. بالنسبة لهذه البنات كنت نسيت نقول لكم هذه ثاني يقدروا يديروها، يعني هذه normalement تاع الولاد، mais يديروها بنات وولاد. يعني هنا راهم كاتبين man، mais vraiment. ما تدوهاش كاع فيها، شروها وريحتها شابه، حتى اللي تبغي ديرها cadeau تقدر ديرها. يعني هذه normalement يديروها بنات وولاد كامل يديروها. Mais ننصحكم البنات اللي تحب ديرها cadeau ولا تاني شابه بزاف. وهذه انا البنات اكتشفتها غير عن صدفه، يعني كنت رايحة نشري وما كاش على بالي انه men حتى من شريتها وكلشي، mais vraiment top البنات. هذه البنات ثاني واو ريحتها البنات، هذه نعشق في هذه الريحة البنات انا، يعني هذه يعني انا toujours كي نديرها ما نحبش نضيع معاها بارفان، ريحتها شابه بزاف و 20 mille البنات، ماهيش غالية mais شابه بزاف بزاف بزاف. ننصحكم تاني البنات اذا كنتو حابين تشرو اشرو هذه تاني البنات، هذه surtout العرايس البنات ننصحكم بها شابه بزاف. نجو لحبيبه قلبي، يعني البنات اللي يتبعوني ويعرفوني انا اي حاجة Evidence déodorant parfum نموت عليها. هذه déjà البنات vraiment صدقوني راني ندير ونستحفظ، يعني البنات والله غير راني ندير ونستحفظ باش ما تكمليش parce que راني شاريه واحد اخرين، يعني ما نقدرش نعاود نروح نشري من داك راني شاريه واحد اخرين، على هذيك راني نستحفظ عليها، ندير غير نرش غير شوية شوية، malgré que انا ما نستحفظش على les parfums على les déodorants، mais هذه راني نستحفظ عليها، يعني نخليها غير وين داك مين داك ندير الاخرين، mais هذه البنات راني نستحفظ عليها vraiment ريحتها شابه بزاف بزاف. هذه دير 45 mille البنات، وشابه شابه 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 شابه، ما نعيا حتى نقول لكم حتى الصباح وانا نقول لكم شابه، mais vraiment صدقوني يا البنات واو واو. العرايس ننصحكم بهادي، ننصحكم بهادي، وننصحكم بهادي، هادو ثلاثة البنات هادو اذا راكم حابين، يعني العرايس حابين، يعني نهضر مع البنات اللي ميزانية تاعهم يعني محدودة، ننصحكم بهادو ثلاثة. هادي البنات هكا top top top، وفيها بزاف les couleurs وشابين بزاف. انا جربت زوج، راني مجربه هادي ومجربه normalement مجربه ال rose البنات، واو هادي تحفة. وهذه يعني حبيبه قلبي وروحي وحياتي complet، هذه البنات vraiment واو. وانا البنات نعشق في حاجة اسمها Evidence، نموت على حاجة اسمها Evidence و la marque Yves Rocher complètement نموت عليها. يعني على بها نستعمل Evidence بزاف بزاف بزاف. هادو ثلاثة البنات، هادي دير 45 mille، هادي 20 mille، وهادي 20 mille ولا 25 mille، وهادي 20 mille البنات. ننصحكم انكم تشروهم surtout العرايس اللي عندهم ميزانية محدودة. هنايا كملنا بالنسبة les parfums البنات، نروحو les déodorants. كملنا بالنسبة les déodorants، نروحو les parfums. سمحوا لي البنات، نجو هنايا بالنسبة les déodorants. نبدو، سمحوا لي، نبدو يعني ب Evidence. صراحة انا هاد الخطرة البنات تعمدت اني ما نشريش Evidence، لانه اذا شريت Evidence ما راح ندير حتى حاجة واحدة اخرى نلصق فيها. قلت لكم نموت على حاجة اسمها Evidence، c'est pour ça يعني غير باش نصبر روحي شريت هذه برك، هذه الصغيرة برك، و déjà راني مكملتها شربتها البنات صدقوني بالك même pas 5 ايام كنت مكملتها. شابه بزاف بزاف بزاف، ريحتها روعه يا البنات، malgré راني مقريبيه مش ميتها البنات، روعه روعه روعه، ننصحكم بها البنات. واللي عجبتني فيها بزاف البنات انكم تقدروا ديروها في ال sac. اني نشوف فيها باقي شوية، باقي البنات نزيد نديرها تكون نديرها، نستناو ندير. المهم البنات قلت لكم هذه شابه بزاف بزاف، و le prix تاعها 10000 normalement 10000. قلت لكم البنات شريتها غير باش نصبر روحي على Evidence c'est tout، على خاطر كانت عندي كامل هادو على هادي يعني عندي les parfums على هادي شريت غير باش نصبر روحي. وعجبتني فيها حاجة البنات تقدروا ديروها في ال sac، ما ديرونجيكمش يعني وين ما تروحوا، يعني ماشي كيما القرع الاخرين اللي يكونوا كبار. هادي شابه بزاف بزاف بزاف. اصلا من عين نهضر لكم على Evidence ما نشبعش من الهضرة عليها، ما نكرهش من الهضرة على Evidence، نعشق في حاجة اسمها Evidence. La marque Yves Rocher هي حياتي، يعني كون نصيب البنات نشري غير Yves Rocher، mais لازم نجربو ونجربو ونجربو. هذه البنات واو. نجو لل deuxième اللي هي اولمبيا، يعني كامل الناس يعرفوها، كامل الناس جربوها. شابه شابه ريحتها شابه. تقعد، يعني ما تقعدش. البنات بغيت نقول لكم حاجة، كامل هادو اللي نهضر عليهم ماشي original، à part هذه البنات اللي original، هذه الوحيدة اللي original، الاخرين البنات كاع copie، باش يعني نجو متفاهمين وتعرفوا البنات كل واحد يمشي على حسابه وعلى قيسه. عمركم ما تكلفوا على رواحكم، عمركم ما تصيروا على رواحكم، تعلموا انكم تعيشوا على حسابكم. الحمد لله راه كاين ال copie original وريحتها شابه، ماشي obligé انا تقعد فيا ريحه تاع ما على باليش شحال، ندير اليوم وندير غدوه وندير بعد غدوه. المهم الواحد يعيش على حسابه البنات، هذه اللي زعما نقولها لكم. اولمبيا ريحتها شابه البنات، تعجبني مليحة يعني، ماهيش المفضلات تاوعي، المفضلة هي مليحة ومن المفضلات تاوعي، لكن نكلاسيها هي التالية صراحة في هادو كامل. لا ما قبل الاخيرة، هذه ما قبل الاخيرة، هذه ما قبل الاخيرة. دوك نوريكم للتاليه. شابه ريحتها بزاف، mais تشوفوا مانيش مستعملة منها بزاف. هذه pour اولمبيا، هذه هي الاخيرة، راني مكملتها البنات. هذه ريحتها البنات شابه mais خفيفة، ريحتها يعني ما تبقاش ماشي قاصحة بزاف. هذه هي la marque تاعها. قلت لكم البنات ريحه تاعها شابه، mais ماهيش الريحة ديك القوية يعني تاع المشطه اللي انا صراحة كنت نستعملها في الصيف، بقات لي شوية كملتها par rapport les parfums واحد اخرين اللي انا مخليتهم مانيش نستعملهم. هذه مليحة mais ماهيش زعما كيما قلت لكم من الوالا. هذه التالية تجي من موراها اولمبيا. نجو لهادي البنات Good Girl، déjà راني موصله هنايا. هادي تاني البنات يعني انا c'est la première fois نستعملها. شريت هادي، vraiment ريحتها شابه بزاف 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 البنات، ويعني قعدت نديرها غير هي واحد الوقت كان جايني الهبال عليها، شابه بزاف. قلت لكم البنات ماهيش original، كامل اللي عندي ماشي original à part هذيك ال déodorant اللي وريتها لكم، ريحتها شابه بزاف. تقعد ريحتها par rapport اولمبيا، تقعد ريحتها البنات شابه مليحة بزاف يعني، وننصحكم انكم تشروها قاصحة مليحة للمشتى، يعني surtout ال bleu noir شوية mais ال bleu مليحة. نجو هادي تاع Dolce & Gabbana La Nuit 18، vraiment البنات ريحتها شابه بزاف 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 شابه. هادي البنات يعني روعه، ننصح بها العرايس، العرايس غير زعما غير شروها، vraiment top البنات. هادي normalement دير 150 mais ريحتها شابه بزاف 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 البنات، ريحتها top. déjà الفيديو على بالي حيجي بزاف بزاف بزاف، راني خمم نكتبه بزاف بزاف. المهم البنات هادي شابه تاني روعه روعه، ريحتها ياي تهبل، ما عنديش اكثر من هكا يعني، ما نقدرش نقول لكم اكثر من هكا، شابه بزاف هادي البنات. نجو لهادي تاني البنات كما كتشوفوا راني قضيت عليها يعني راني منصتها. هادي Deuxième Avenir البنات Nice Bleu تاني شابه بزاف، ريحتها قاصحة تاع مشتا تقعد ما تامنوش عقلكم البنات، هادي vraiment تقعد بزاف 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 بزاف. ريحتها تاني شابه. قلت لكم البنات شريتها 130 mille، déjà كنت وريتها لكم في مشترياتي، اللي ما شافتش الفيديو نقول لك راه في القناة روحي شوفيه. تاني هادي شابه بزاف البنات بزاف بزاف، وريحتها تاني تقعد البنات، هذه ريحتها vraiment تقعد. ونجو لاخر وحده واللي هي اروع وحده، La Nuit Trésor البنات، واو ريحتها ياي ولا اروع ولا اروع، يعني كاع الاخرين بزاف بزاف mais هذه ولا اروع، ريحتها top du top du top du top زعما البنات واو. شوفوا العرايس ننصحكم يا اما هادي البنات والله ماني عاقلة le prix تاعها، يا اما هادي يا اما هادي، هادو البنات واو. هاي البنات هادي وهادي ننصحكم انكم ديروهم vraiment top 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 البنات. هادي oups سامحوا لي البنات، هادي شابه روعه البنات، ما نعيا نقول لكم في ريحتها، يعني ماشي كيما تشموها واحد الريحة واو البنات، يعني ننصحكم بها. وهنا البنات وصلنا la fin تاع la vidéo. شاركت معكم كامل les parfums اللي نحبهم هاد le moment، mes favoris les déodorants كيف كيف. كانوا يعني كنت سقسيتكم واحد المرة وكاين بنات قالوا لي oui ديرينا les favoris تاعك. Pour les parfums déodorants. وكاين بنات اللي ما سالوش عليا وما قيمونيش كاع وما قالوليش. المهم البنات، حبيت نقول لكم اذا تحبوا كاش فيديو قولوا لي، ça fait plaisir ندير حاجة اللي تكونوا حابينها نتوما واللي راكم باغيينها، يعني شرف ليا. ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في روحكم البنات، ربي يخليكم. ما تنسوش تبارطاجوا الفيديو باش تكبر القناة وتكبر العائله، سامحوا لي، باش تكبر العائله، وتاني كي يعني يكون des vidéos، يكون كاين حماس باش انا نقدر ندير des vidéos احسن وافضل. وسمحوا لي البنات اذا طولت عليكم، تهلاو في رواحكم، نموت عليكم. وسمحوا لي على كلمة بزاف بزاف بزاف، على بالي بلي صمتها، mais الله غالب. تهلاو في رواحكم البنات، نموت عليكم كما العاده. ما تنسوش البنات، اذا تستعملوا وحده من هادو ولا من هادو قولوا لي في les commentaires، واذا.